جينا الغول واحد اخر خاوتي، الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. M2 خويا في البنين. يا حبيبي يا وحش وحش، الحلال واعر يا محانا. اللهم ارزقنا الحلال، اللهم ارزقنا الحلال. الروده هذه تبيعها شي 3 طوموبيلات. الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال. هذا واش نقدروا نقولوا. ربي يحميكم ويحفظكم ويعطيكم الخير. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك. هو وحش M2 يا محاينك. الله يبارك. ابا كي تشوفها تلقى روحك تقول غير الله يبارك. السومه تاعها ثاني الله يبارك. ها تزوج عرش في اسمه. وشنو خاوتي هذه ماهمش دايرين لها السومه، سامحوني اقسم بالله ما شفت باللي ما كاش. بصح خاوتي تفوت 80,000 اورو، تفوت 1,900,000 ولا زوج عروق. هو شبوب شبوب الله يبارك. تشوفها هكذا تبان دوج، تبان كيما الدوج سبحان الله. شوف الضوء لداخل كيفاش راهم دايرين لها خاوتي. شوف غير الديزاينات جدد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على في العالمين لك حمد. خاوتي ضربوا لنا اللايكات من فضلكم، صلوا عليه. نجوا لهذه اللي قدامها خاوتي، ثاني وحش من الوحوش. ودائما كيما نقول لكم خاوتي اضربوا لنا اللايكات ربي يحفظكم. انت راك تتفرج كاين واحد العفسة منا ولا منا هكذا، اضربها صاحبي واشترك معانا، ما تكونش حاسد اصاحبي. البرد كيما هذا خاوتي، البرد وال bonnet والبس ودير هذه واخرج. علاش نجيب لكم هكذا اسعار تاع طوموبيلات وانت يا صاحبي même pas like ما تضربوش يا صاحبي. صلي عليه، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله زال عمي يهدر. الله يبارك. اوا شبوب ولا هبوب قلنا عمي. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. زينة زينة. المهم صلوا عليه تربح، هو اللي يشفع فيك يوم القيامة. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اوا شو السعر شحال؟ قال لك السعر سيدك بن سيدك جديدة هذه، تدخل للجزائر moins 3 ans، هذه جديدة 0 كيلومتر، مازال ما مشاتش حبي، مازال كاع ما مشاتش. دير 98,000، قول 100,000 اورو ما تحشمش، 100,000 اورو اللي هي 2,300,000، وتقدر تخلص هذه بصح بالغاتن، الغاتن اللي هو الفوائد الربوية، احنا خاطينا وخاطيه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. وحش ثاني الله يبارك، هيلا تدي هذه يزيد يعطيك هذه. اضرب بالله يا جدك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نور طوموبيل اللي موراها. جينا طوموبيل واحدة اخرى خاوتي، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه خاوتي ما فيهاش السعر، بصح السعر تاعها على حسب واش نعرف انا يفوت 100,000 اورو، تفوت 2,300,000 جزائرية. هذه راهي جديدة مازال ما مشاتش كاع. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. شوف والبواقات والشبوب والهبوب، واضرب بالله يا عم خوك يا جدك، ما تقعدش غير طونوبيل في النيلو. هذا هو المعنى الحقيقي تاع الطونوبيل في النيلو، شريتها في النيلو واحد ما صاقها. الله يبارك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. قلت لكم خاوتي السعر ما فيهاش، بصح خويا M4 عمي compétition، وعندك هنا اللازير يا حبيبي، ذو لازير ما شاء الله تبارك الرحمن. ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال، قولوا امين. ليك يا حبيبي. الله خاوتي كتشوفوا البرد اللي راه هنا، وراني نصور لكم وانت راك تشوف وما ديرش live، ما ديرش like وما تشتركش خاوتي، وتلقى هذوك التافهين هذوك يجيبوا لكم غير الكلام الجايح، وتلقاهم يديروا لهم اللايكات ويشتركوا معاهم. اشترك معنا كون انت يا. المهم صلوا على رسول الله. خاوتي السلام عليكم، عندنا العود احمدو، جبت لكم واحد الوحوش واحد اخرين بيام خاوتي iX. هذو خاوتي راهم راح يولوا اصدقاء البيئة، وراحوا خاوتي يكونوا مثلا iX، يكونوا اصدقاء البيئة. اي حاجة خاوتي تشوفوا فيها الازرق اعرفوا باللي شغل راهي ولات صديقه البيئة. شوف تجي منا هذو نفس الطوموبيلات. تشوف من الله يبارك ما شاء الله، وزيد تشوف من، شوف خوتي هذاك تقول diamant. شو شو سبحان الله، اللهم ارزقنا الحلال يا ربي. الروده خدمة قد الدنيا، شوف الله يبارك ما شاء الله. وال moustache والحقره، راك تعرف ال moustache، قلنا ما كنا نقولوا اسمه parce que هذاك راه يعتبر قتال. المهم خاوتي ربي يحميكم، اروحوا تشوفوا السعر 100,000 مقرطه و300 اورو. هيا 300 اورو نحيها لكم يا سيدي، 100,000 2,300,000. الله يبارك ما شاء الله، 0 كيلومتر، 326 pièces automatique، والدنيا مدنيا والحياة حلوة. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه. يضرب لك دعم خوك ودعموا المحتوى المليح، ماشي غير انا، من فضلكم وشكرا، صلوا عليه.